السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم هاد la vidéo هادي واخا طويل شوية فيه 2 دقائق، ولكن الصراحة بغيت نوريكم هاد les articles الصراحة اللي هما زوينين بزاف ديال SHEIN. هاد السيكان، هاد السيكان au même temps les espadrilles، الصنادل، هاد les bottes ديال البنيتات الصغار الصراحة زوينين بزاف. هادي صنيديله حتى هي. مهم بغيت نقول لكم على المشكل اللي وقع في SHEIN ديال فرنسا، انهم حابسين هكا بزاف ديال les articles، منهم les accessoires، منهم السيكان، منهم ماكياج، منهم les espadrilles، منهم هادو les accessoires ديال الدار، مويعنات، حيتاش بزاف هادشي اللي كيتمشى في SHEIN بزاف، السيكان، les espadrilles، الصبيبطات ديال الدراري. ولكن انا راه ما حابساش، باقي كندوز les commandes ديال les articles اللي حاطين لكم همايا في هذا. بحال دابا هاد اللبسه هادي، هاد الحويجات ديال الدراري الصغار راه باقي disponible، يعني كندوزوهم في les commandes. بالنسبة للحوايج ديال الدراري حتى هما يا كندوزوهم في les commandes. بالنسبة لهاد l'ensemble هذا الصراحة واعر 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 زوين، واخا زعما التصاور ما كيعطوش القيمة ديال الحاجة هذه. واحد la robe، هذا واحد التريكو حتى هو زوين، la qualité ديالو زوينة بزاف. بالنسبة لهاد les articles هادو راه مازال كاينين في SHEIN. هاد les robes هادو حتى همايا باقي كاينين في SHEIN. حويجات ديال les bébés، حويجات ديال الدراري الصغار، الحويجات ديال العيالات، الحوايج ديال ال sport، كلشي كاين من غير les accessoires بوحدهم اللي حابسين كما قلت لكم، وسيكان و les espadrilles والصبابط و les accessoires، هادشي بوحدو اللي حابسين، اللي محبوسين في SHEIN. مهم بغيت نقول لكم راني مازال كندوز les commandes. اللي عندها شي commande ديال الحويجات ديال الدراري الصغار، ديال داكشي اللي عاطيه لكم في ال site ديال SHEIN فرنسا، راني كندوزو. ومرحبا بالجميع، وكنقول لكم عاوتاني شكرا بزاف على الثقة ديالكم، وشكرا للناس بزاف اللي كيدخلوا عندي الانستغرام. شكرا على الثقة ديالكم فيا، وان شاء الله نكون دائما في حسن الظن ديالكم وما نخيبكمش ان شاء الله، ونبقى نجيب لكم les commandes في الوقت، ونتمنى نكون دائما يعني كما كتصوروني. وشكرا بزاف les commentaires ديالكم اللي حتى هما كيخليو ناس اخرين انهم يتشجعوا ويتقداو عندي. صافي هادشي اللي كاين، وشكرا بزاف. واللي بغات la commande ديال SHEIN مرحبا بها، راه كندوز يوميا. مرحبا بالجميع.